السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. بحول الله في هذا الفيديو هذا درتو خصيصا الاصدقاء ديال القناة وكذلك الاصدقاء بالنسبة للناس اللي بغاو يقتنيو خروف العيد. بالنسبة لخروف العيد اللي عندنا هو خروف البرقي. كيف كتعرفوا انه واحد السلالة اللي متميزة بالقصر ديالها، ولكن في الحجم ديالها كيكون ضخم. هذا واحد الفيديو درتو باش نوري الناس اللي بغاو يسولوني بزاف ديال الاصدقاء في القناة، كذلك اصدقاء قراب ليا وداك الشيء. قال لك على حساب الحولي ان شاء الله واش يكون موجود. بالنسبة للخروف الاخوة تقريبا موجودة واحد 70 راس ديال الغنم، مختلفة في الاحجام ديالها، كاينه فيها المتوسطة والكبيرة. كيف كتشوفوا نخليكم مع الفيديو وغادي تشوفوا المرعى ديالها بكترعى، يعني حولي نقي بزاف. وهذا الخروف هذا موجه فقط للناس العشاقه، يعني بنادم اللي كيبغي حاجة كتكون طبيعية نقية، اللحم ما كيزرقش، يعني ما كيدقش له شي البيكورات كما دابا كاينين شي ناس كيدقوا البيكور على حساب باش ان اللحم ما يزرقش مع مده ديال العيد. كيف كتشوفوا حولي كيرعى فقط على الشيح، على الازير، على فليو، نباتات ديال الجبل، وكذلك المرعى ديالو في النواحي ديال اكلموس، يعني الطبيعة فقط. وكذلك الخروف مفاكسيني بالطانقه ديال الودن ديالو، يعني كلشي متوفر فيه الحمد لله. هذا من فضل الله. وغادي نخليكم مع الفيديو وتشوفوا ديك الساعات الخروف، واللي خصو شي حاجة مرحبا، انا نخلي ال numéro ديال التليفون في الاسفل. وان شاء الله بحول الله بالنسبة للخروف غادي يكون متواجد في مدينة القنيطره، mais غتبقى واحد 10 ايام للعيد. يعني كيف قلت لكم متوفرة واحد 70 راس ديال الخروف، كذلك متوفرة واحد 70 راس اخرى ديال بالنسبة للناس اللي كياخذوا جدي، كذلك متوفر عندنا. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. هذا هو جدي، كيف كتشوفوا جدي عتروس، يعني كما قلت لكم اللي خصو شي حاجة مرحبا به، يعني شي حاجة اللي لا راس زوينة نقية، شي حاجة اللهم بارك. صافي تجي هنا تزل، هنا تجي. تجي هنا.